الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان وأحسن إليه وجعل له امرأة وسلطها عليه تأكل كده وتلطم خده وتلعن أباه وجده، تسيء إليه إذا أحسن إليها وتقابله بالقسوة إذا أشفق عليها. عيشه معها معدوم الراحة، ألا من كان عازبا فليحمد الله، ومن كان متزوجا فليكتب شكواه إلى الله. ترى المتزوجين في أغلال من حديد وهم وكرب شديد، نهارهم عتيد وليلهم يشيب منه الوليد، نهارهم حيارى وليلهم